الحمد لله، نشكروا كل شيء الجمهور المغربي اليوم معنا، كيعطيونا الفرصة باش نربحوا هذا الماتش، والحمد لله. هادشي ما فكرناش من بدينا ال Coupe du Monde، ولكن كلشي اللي كيجينا خدمنا بزاف عليها وحنا فرحانين، ودابا باقي القدام ان شاء الله. درنا شي حاجه. هذا هو السؤال اللي كان الوليد دائما يقول لنا ما درنا والو، الان درنا انجاز اكثر من رائع. كيف قلت قبل، في الماتش اللي فات حققنا déjà واحد، دخلنا للتاريخ، حيت ال génération اللي كانوا قبل منا وصلوا غير لل huitième finale، حنا دزنا ال quart de finale. دابا درنا واحد الحاجة اللي حنا راسنا اللي درناها في l'Afrique، يعني دزنا لل demi-finale ان شاء الله. دابا غادي نفرحوا، كيف تنقول ديما، غادي نفرحوا اليوم مع عائلاتنا، وان شاء الله من غدا غادي ن préparer prochain match، حيت عارفين باللي كيف قلت شحال من مرة ملي جيت لقطر، عندنا واحد génération ان شاء الله اللي نقدروا نحققوا واحد الحلم، نحققوا نديروا شي حاجة كبيره. وان شاء الله تنشكروا كاع الجمهور، كنشكروا الشعب ديالنا، تنشكروا.